السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم في مملكة آسيا وحلقة جديدة من مطبخ مملكة آسيا. يا رب تكونوا بخير وفي أحسن صحة وحال. النهاردة معانا وصفة جميلة جدا وناس كتير بتحبها وبنشتريها دايما من بره، بس احنا النهاردة هنعملها بنكهة في البيت، وهنعملها ان هي تكون مميزة، موفرة في الوقت وموفرة في المجهود. هنعمل الكشري المصري في حلة واحدة. هتعمليه بكل سهولة، هتعمليه من غير مجهود، وفي نفس الوقت هتوصلي بيه للطعم بتاع نفس طعم بره بالظبط. احنا النهاردة هنقدمه بطريقة سهلة جدا، ويلا نشوف مقاديرنا ونشوف احنا عملناه ازاي. لو انتوا بتشوفوني لأول مرة وعجبكم الفيديو، اعملوا اشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد. ولو انتوا مشتركين في القناة، لايك وشير للفيديو. ما تنسوش تنضموا لجروب مملكة آسيا على الفيسبوك ولبيج مملكة آسيا، وتتابعوني على الانستجرام. هنا احنا معانا البصل. اهم نقطة دايما بنقولها في موضوع البصل ان انت تكوني مقطعاه شرايح زي كده، ويكون يعني احجامهم تقريبا متساوية كلهم. هنبدأ ان احنا نحط له ملح ابيض ونقلبه فيه كويس بالملح. وطبعا الملح على حسب كمية البصل. هتبدأي ان انت تدعكي كده الملح بايدك كويس جدا في البصل. تاني نقطة في موضوع البصل، احنا عايزينه ان هو يكون مقرمش، هيبقى معانا دقيق وعليه نشا. ومش ان انت تحطي الدقيق وبعد كده تحطي النشا لوحده والدقيق لوحده، لا، لازم تكوني مدخلة مكونات النشا ومكونات الدقيق مع بعض، الاتنين مع بعض، ومقلباهم كويس بالطريقة دي كده. وبعد كده بنبدأ بعد ما احنا ندعك البصل كويس بالملح الابيض، هنبدا ان احنا نحط عليه الدقيق، وهنحطه في مصفى، وان احنا ننفضه كويس من الدقيق ومن زوايد الدقيق. وهننزل بيه في الزيت سخن جدا، وتكون طاسه واسعه وغويطه ويكون فيها زيت كتير. نزلت عليه الدقيق بالنشا، وهبدأ برضو ان انا اقلب كده فيه بالطريقة ديت، ان اقلب فيه بقى كويس خالص بالدقيق والنشا لغاية لما نغلفه كله ونحطه في مصفى، يعني ننفضه كويس كده من الدقيق والنشا. هنا احنا حطينا طاسة على النار وفيها زيت كتير، وقلنا لازم تكون واسعة وغويطة. وهنا معايا المصفى اهي، حطيت فيها البصل، وبتعمليه بالطريقة دي كده ان انت بتهزيها كويس، بتنزلي كل الدقيق اللي فيها. بصوا الزيت سخن جدا، فانت بتنزلي بيه في زيت سخن خالص. هنبدا ان احنا نحطه، وبتقفي عليه اول ما بياخد لون ذهبي بتبداي ان انت تطلعي على طول، ما بتسيبهوش ان هو يتحرق، لونه بيكون ذهبي. هنحطه ولما نيجي نطلعه اوريه لكم. هنا احنا هنعمل الكشري كله في حله واحده، فهي حطيت حله على النار وسبتها تسخن، وهبدا ان انا اجيب زيت من بتاع البصل وان انا احطه في الحله. هنبدا نحط الزيت من بتاع البصل في الحله، وهنبدا ننزل بالشعريه، ومش هنسيب ايدينا منها. يعني واحنا واقفين كده هنبدا ان احنا نقلب فيها تاخد لون ذهبي، ما بتبقاش غامقه. يعني هبدا ان انا اقلب فيها كده لغايه لما تاخد لون ذهبي، ما تبقاش غامقه. هنا بعد ما احمرت معانا الشعريه، هنبدا ننزل بالرز. احنا مصفيينه كويس، غسلينه ومصفيينه كويس. هنبدا بقى ان احنا نقلب فيه زي ما بنعمل الرز بشعريه عادي، بس هنبدا ان احنا نخليه ان هو يبقى متحمص كده شويه او مفلفل شويه، عشان لما تحطي الباقي المكونات معاه ما يعجنش معاكي. واهم نقطه ان انت الحله اللي هتعملي فيها الكشري هنعمله في حله واحده، لازم الحله تكون واسعه، ما تبقاش الحله صغيره وانت بتحطي كميه كبيره فيها ويعجن معاكي وبعد كده تقولي هو عجن ليه. لا، الحله لازم تكون كبيره. حتى لو انت هتعملي كميه متوسطه، يفضل ان هو يتعمل في حله تكون كبيره، عشان كل حاجه تاخد يعني مكانها كده في السوا، وان هو ما تبقاش الحاجه مزنوقه في الحله وتبقى يعني الحله واسعه عليها. هنبدا ان احنا بقى نقلب فيه كده. هبدا اقلب فيه كده واوريه لكم.
انا هحط ايه مع الرز. بصوا انا قلبته كويس، ويعني زي دخل كده في هيبدا بقى ان هو يدخل في التسويه. فاحنا هنبدا نضيف عليه كزبره ناشفه، وهنضيف ملح بكمون. اهم مكونين في الكشري الكزبره الناشفه والملح بكمون. فاحنا هنبدا ان احنا نضيفهم دلوقتي عليه، ونقلب بقى باقي المكونات معاه. معانا هنا 3 اشكال من المكرونه. معانا اللي هي الصغيره خالص دي، وهنحط كميات متساويه من المكرونه. ومعانا الشكل ده، انتوا بقى هتحطوا المتوفر عندكم واللي انتوا بتحبوه. وهنحط الشكل دوت. هبدا ان انا اقلبهم معاها عشان المكرونه ما تعجنش معاكي لما انت بتضيفي الميه، وعشان النشا اللي فيها، فهي هتتقلب في سخونيه الرز والشعريه، وان الحله سخنه. فهي هنبدا نقلبها كده شويه، هي مش هتاخد تحميصه، بس ان هي ايه نشمعها كده على النار عشان النشا اللي فيها. هنا معانا اخر حاجه في انواع المكرونه اللي هي الاسباجيتي. هنبدا ان احنا نكسرها على 3، وان احنا نحطها وبنقلبها كده خفيف معاها، يعني نص تقليبه كده تدخلي المكونات في بعض. واهم نقطه بقى عشان ما يعجنش معايا، لو ان هو كله في حله واحده، الميه هتبقى مغليه في الكتل، وهنبدا ان احنا ننزل بيها. حطينا كمون مطحون، وحطينا كزبره ناشفه. هنحط ملح دلوقتي ابيض، وهنغطيه ونسيبه ان هو يستوي، ونشوف باقي المكونات هنعملها ازاي. الميه بتبقى يا دوبك مغطياه، ما بتبقاش ميه كتير قوي، وهي كل المكونات بتستوي مع بعض نفس السوا. المكرونه والشعريه والرز وكله بيستوي نفس التسويه اهي. بصوا الحله كبيره عن الكميه اللي انا عاملاها، فانت تراعي النقطه دي كويس عشان ما يعجنش منك اهو. وهنبدا نضيف شويه ميه صغيرين تاني، وهنغطيه ونسيبه ان هو يستوي. معانا البصل اخد لون، فهنبدا ان احنا نصفيه على ورق بتاع المطبخ، ونطلعه نركنه على جنب لغايه وقت التقديم. احنا جبنا حله على النار وحطيناها، وهنحط فيها زيت برضو من بتاع البصل، وهنبدا ان احنا ننزل فيه. السؤال ان احنا بيتعمل بالثوم والبصل الكشري، الصلصه بتاعته، ولا بتتعمل بالثوم بس؟ لا، هي بتتعمل بالثوم بس، ما بتتعملش بالثوم والبصل. فانا بدات ان انا احط كده، وهبدا ان انا انزل بقى معلقه كده كبيره من الثوم، يعني ايه يا دوبك بتاخد لون كده، مش بتسيبيها ان هي تغمق. وبعد كده بتبداي ان انت تنزلي عليها بالطماطم وباقي المكونات. هنا الثوم اخد لون، هنبدا ننزل عليه بمعلقتين صلصه كبار، اللي هو معجون الطماطم او الصلصه. هنبدا ان احنا نقلب كده. طبعا الطماطم دي بتبقى معجون الطماطم، والطماطم اللي احنا هنحطها انا مسبكاها، فمش هنسيبها ان هي تغلي كتير على النار، وعشان ما تغمقش كمان، وهنهدي عليها النار ان هي بس المكونات تدخل مع بعض. ديت الصلصه اللي احنا عملناها في فيديو قبل كده على القناه، اللي هي الصلصه الساده من غير بصل. فانا هسيب لكم الرابط في صندوق الوصف، تبقوا ترجعوا له. هبدا بقى ان انا اضيف الطماطم كده عليها، وان انا ابدا ان انا اقلبهم مع بعض. هنحط ايه النهارده؟ يعني الاتنين توابل اللي احنا بنشتغل بيهم واللي بيبقوا مع الكشري دايما، ايه الكمون والكزبره الناشفه. الاتنين دول هما اللي احنا بنشتغل بيهم وبيدوا طعم في الكشري. فاحنا حطينا كمون وكزبره ناشفه، وهحط ملح، وهسيبهم ان هما يعني ايه 5 دقايق كده او 10 دقايق على النار. وبصوا هي سمكها اساسا تقيل، فاحنا مش هنسيبها غير ان هي تدخل مكوناتها في بعض، ولونها احمر اهي وتقيله. يعني مش هتسيبيها ان انت تغلي كتير وان لونها يسود وان هي لونها يغير. هنا هنعمل الدقه. معانا معلقه ثوم، وهنحط عليها عصير ليمون. انا ليمون عصراه،
يعني ايه، هنحط الليمون اكتر من الخل. هنبدأ نقلبهم كده، وهنحط خل وكزبرة ناشفة، قلنا هي البطل معانا النهاردة، هي والكمون المطحون. هنبدأ ان احنا نقلبهم مع بعض كده. هي دي الدقة، سهلة وبسيطة جدا وما فيهاش اي حاجة خالص، هي كمون والخل والليمون. احنا بعد ما عملنا الدقة وقلبناها مع بعض، هنبدأ ان احنا ننزلها بقى في اللي هنقدمه فيها. هي بتبقى طعمها حلو جدا، وهتبقى بديل معانا للشطة، ان احنا لو الاطفال اكلوا معانا من الكشري ده مش هنديهم حاجة فيها شطة. هنا احنا معانا الرز بعد ما استوى، بصوا منظره عامل ازاي، مفلفل خالص من بعضيه. بصوا يعني يا رب الكاميرا تكون مبيناه في لمعه، اللمعه ديت احنا سويناه بالزيت بتاع البصل. الاضافه اللي انا ضفتها عليه ان انا حطيت له مكعب زبده على الوش بتاع الحله من فوق، وغطيته لغايه لما الزبده دي ساحت عليه خالص، وبدات ان انا اقلبها فيه، فادى اللمعه ديت فيه. وعشان يعني بعد ما بيبرد معاكي ما يبقاش شابك كده في بعضيه، وان هو يبقى ايه، يمسك في بعضيه، انتي وهو سخن لسه قبل ما تطفي عليه بثواني، او بعد ما طفيتي عليه، بمجرد ما طفيتي عليه حطي له الزبده عليه من فوق، هتدي معاكي لمعه، هتخليه ان هو مفلفل حتى لما يبرد. تاني حاجة أنا هتكلم عنها حمص الشام. حمص الشام أنا نقعته من بالليل لغاية الصبح، وبعد كده بتشغلي عليه النار إن هو يستوي معاكي، حتى انت لما بتنقعي الحبوب بتاعته بيبقى حجمها بيكبر، وفي نفس الوقت إن انت لما بتسلقيه ما بياخدش معاكي وقت. هنا هتكلم عن العدس ابو جبه، او العدس اللي هو البني. انا هنا ما حطيتهوش، المفروض ان الكشري في حله واحده انت بتحطي العدس معاه، بس احنا عندنا هنا في البيت في ناس بتحب العدس مع الكشري، وفي ناس مش بتحبه وما بتحطهوش عليه. فانا غليت ميه في الكتل، وبعد كده بعد ما نقيته وغسلته بتحطيه في حله او في اي حاجه، بس ان هي تكون بتتحمل طبعا الحراره، يا اما حله الومنيوم او استانلس او تيفال اللي موجود عندك، سيراميك جرانيت الموجود عندك. غليت ميه في الكتل وضفتها عليه، وبعد كده يعني تقريبا 10 دقايق او اقل من 10 دقايق بكتير، بمجرد ما بيغلي غلوتين على النار بتطفي عليه. اما انت الخطوه اللي انت هتعمليها، لو انت هتعمليه في الحله الواحده وكلكم بتاكلوا العدس في البيت، هتعملي ايه، تغلي ميه في الكتل وتحطيها عليه وتسيبيه نص ساعه. وبعد كده بتبداي ان انت تصفيه من الميه، وبتضيفيه بعد ما انا ضفت المكرونه وضفت كل حاجه للعدس في الحله، وضفت الميه ضفت الميه على الكشري، ان احنا نقفل عليه بقى. تبداي ان انت تضيفي اخر حاجه العدس في الحله، وبتقفلي على الكشري، يبقى هو مع المكرونه ومع كل الحاجات اللي احنا حطيناها في الحله بيستوي معاها. بقى معانا البصل، بصوا سامعين صوت الخرفشه دي بتاعه البصل، انه البصل ناشف بعد ما اتقلى بيبقى صوته بيخرفش كده ان هو ناشف. انا معايا بعد ما سويت البصل في الزيت بتاع البصل، جبت عيش بلدي عادي من بتاعنا، او ممكن لو عندك عيش شامي، اي عيش موجود عندك بنقليه بعد البصل، بياخد من طعم البصل وفي نفس الوقت بيكون مقرمش، وان احنا نقدمه جنب الكشري. هنا احنا عملنا طبق سلطة جنب الكشري، انا حطيت فيه من الكرنب البنفسجي من تحت، وحطيت عليه جزر من فوق، وعاملاه بالقطاعة يدي شكل، وفلفل اخضر رومي وخيار وطماطم. ده هنقدمه جنب الكشري بحيث اللي عايز ياخد منه. هنا معانا العيش اللي احنا حمصناه، هنا معانا الصلصة، ومعانا الدقة اللي هي الثوم والخل والليمون وكزبرة ناشفة قلنا وكمون. مش هنعمل شطة ومش هنعمل هريسة الشطة. انتوا لو حابين تعملوها بتحطي زيت على النار، وبتحطي معلقتين صلصة، وبتحطي معاهم شطة، وبتزودي خل وليمون، بتطلع معاكي هريسة الشطة اللي هي بتاعت برا. هنا انا حطيت الكشري بالترتيب، حطيت الرز والمكرونات، وبعد كده حطيت حمص الشام من فوق، وحطيت العدس بجبة او العدس البني، وحطيت بصل والطماطم.
ان شاء الله باذن الله الوصفه هتعجبكم، هتوصلوا بيها للطعم بتاع الكشري بتاع بره والريحه بتاعت كشري بتاع بره، نفس نكهه المحلات والمطاعم، مش هيفرق عنه خالص. هو اتعمل في حله واحده بسهوله خالص، بيوفر عليكي الوقت والمجهود والمواعين وكل حاجه، وفي نفس الوقت احنا بنقدم لهم اكل صحي. وانتي الطماطم عارفاها انتي عاملاها ازاي في البيت، وكل حاجه غسلاها ونظيفه معاكي، وانتي بتبقي يعني كل حاجه انتي بتبقي ضمناها في البيت.